اخذت من عندك جزء من عمرك وجزء من طاقتك. اعطتك نغمة انش بها شمعك، فد نغمة من النغمات شمعك ارتاح إلها. لما شمعك ارتاح إلها، هالنغمة اللي اعطتك اياها ايش خذت منك؟ مقابل هالنغمة خذت منك فرصة لشغل الأذن بما هو أكثر فائدة. ليش عندنا اللهو حرام؟ ليش دائما يحملون النهي عن الغناء؟ لأن من باب اللهو. شنو معنى اللهو؟ يعني هاي الإذن كان ممكن تشغلها بسماع شيء يفيدك، بسماع شيء يبنيك، بسماع شيء يكون شخصيتك. أما إذا ضيعتها بالوقت اللي حصلت بيها على نغمة، يعني أخذت ما هو أدنى وضيعت ما هو أفضل. فلذلك تتصور هو هنا منا وجه الحرمة. وجه الحرمة شنو؟ أنك اهدرت، هاي بها عملية بها هدر. الدنيا بالوقت اللي اعطتك شوية هنا لذة أخذت مقابلها نفع.